السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ مزيانين بخير. ودابا 11 ديال الليل وصايبت الرايب بلدي، الرايب بالحك ديال القوق اللي عارفو، يعني ما فيه لا مواد حافظه حتى شي حاجة غير الحليب. هو دابا غنخشيه في الثلاجة، لا ما فيش مواد حافظه، يعني غير الحك ديال القوق البلدي اللي تيعرف، الحك البلدي هذاك، القوق البلدي داك الشعر ديالو الوسطاني هو اللي تيديروا به، هاد الرايب هذا. ها هو هاد الشعر ديال القوق البلدي، يعني تديري في الحليب وداك الشيء تيعطينا النتيجة هكايا، يعني لا مواد حافظه لا حتى شي حاجة. شوية ديال السكر والحليب تديك، انا نوريكم الطريقة كيفاش، يعني تيجي شي حاجة يا سلام دواء المعدة، واخا تاكل لك اللي ما تجيك لا حرقه الصباح لا حتى شي حاجة، يعني كان ما كاينش محسن من الحاجة الطبيعية. خليكم معايا ما تزابيوش، نوريكم الطريقة كيفاش نديرو الرايب بلدي ما فيه لا مواد حافظه لا والو. هذا عندنا هنايا الحك ديال القوق البلدي، يعني مغسول وناشف، غنديروه هنا في الفاصمه وغنتنيو عليه الفاصمه، حيت ما يمكنناش نديروه هكايا في الكاسرونه. نخدم معكم ها بيد. بغيت ندير معكم فيديو ما نقطعوش، ولكن ضروري خاص ندير فيديو نخدمو. يعني الطريقة غنكمل الفاصمه، غنكمل الفاصمه باللويان ديال القوق البلدي ونكمل معاكم الطريقة ان شاء الله. من تيجي زوين تي قرعه في الفريج. يعني خصنا مرة مرة نبركو هاد الفاصمه هادي باش هذيك الحك ديال القوق يدير في الحليب باش يعقد لينا الحليب، تيجي رايب يا سلام، لا مواد حافظه لا والو. الحليب ما تخليوش الحليب يسخن، غير يدفى طفيو عليه. واحد المعلقة حداك ابي، ها؟ معلقه خاوية كبيرة. نبدا شوية نطفي عليه، ايوا صافي. مرة مرة تعصروا هاد الفاصلة هادي. هنا عطانا 4 الكيسان، يعني يطرو راه محيدين منه شي متكاس، ومن بعد غنغطيه بالسلوفان وغندير عليه هاد الكاشميره هادي باش يسخن، وهاد ربع ساعات ولا ساعة نحس بهم شد راسو ونخشيه في الثلاجة. من بعد انا غطيتهم بالملايه هاد الكاشميره هادي واحد ثلث ساعة ربع ساعة وندخلهم للثلاجه ان شاء الله.